Le Xiaomi Mi 10 Ultra. Le Xiaomi Mi 10 Ultra. Le Xiaomi Mi Ultra. خلاص اسم بزاف طويل. السلام عليكم tout le monde, معكم كوزميك فيلي. ان شاء الله تكونوا بيان، الحمد لله وفي خير وفي عافيه. انني بيان صافا. اليوم جيتكم مع فيديو جديده نكملوا هاد لا سيري تاع لي ريفيو تاع التليفون. اليوم رانا مع لو شاومي مي نوت 10 الترا. بالي اسم بزاف طويل مي بصح ما تخافوش، تليفون في القمه، تليفون بزاف شباب. سي تليفون شينوا بيان سور، مي راهو بمقاييس عالميه قوه بيان. راهو تقدر تقول شغل سي لو ميور تليفون تاع هاد العام 2020. كي نقول ميور تليفون تسمى شغل بالجهه تاع لا كاميرا بيان سور، خاطر شي كومباراوه مع ايفون 11 برو ماكس شغل بالجهه تاع اسمه تاع الفيس اي دي وشغل تاع كي يجي شغل تلونسي لي جو ولا شغل دي زابليكاسيون. لايفون 11 برو ماكس ديباسه بيان سور، مي بارابور لا كاميرا سي لو ميور بور لانستون. En fait, تقدر تكومباريه مع لو بي 40 برو تاع هواوي ويضرب. لا تسمع نبداو ريفيو كالعاده. نقول لكم كاع واش مليح واش ماشي مليح فيه لي تروك بوزيتيف نيجاتيف تاوعو. اسكو يحق الجزائر، لو بري تاعو في الجزائر ما شاء الله شحال. واذا كنتم تسمعوا في الصوت يجيني سمحوا لي خاطر كاين شونتي قدامنا لا مديرين حاله بلي مارتو فيغور وكذا. بون تسمع نبداو ديجا بلا ما نساو هاد لو تيليفون هذا اللي انونساوه في لو 16 اوت اذا ما نشرح غلط، يا 16 يا لو 17 فلاشين بيان سور. بداو يبيعوا فيه تما ابارتير دو 30 اوت. باش بون بور انستون دوكا تقدر تقول بلي مازالو حاصل تما، مازال ما بداو يبيعوا فيه مزيانمون خاطر واقع اكوز دو كوفيد هذا قد بلوكيهم باش يديروا دي تروك. مي بون نورمالمون قالك ابار شغل لو 30 سبتمبر اللي عندها واحد السمانه هكذاك بدا صافا بدا يلحق شويه لي بي اوروبيان، لحق ديجا الماريكان، لحق سورتو ان فرانس وانجلتير اوسي وشويه لازي كيما السعوديه وجمعتهم لتما. حنا هنا الجزائر حنا غير قول حتى نوفمبر كي والو ولا شغل بالك حتى الفين اكتوبر خاطر باش يبداو نورمالمون لازم شغل يبداو يعاودوا يفتحوا شويه لي المطارات هذو باش يروحوا يجيبوا معنا كابا وكذا. راكم تعرفوا كيفاش حكايتنا هنايا. بون بور لو تليفون البري تاعو كيتحسب بالدراهم تاع لاشين. لو يوان شينوا عندك دولار امريكان راهو يدير فيغ لي $800. لي $800 وقال لك امبوسيبل يطلع فوق لي $1000. وحنا شو كان شغل تحسب بيان يبدا غير قول من 8 ملايين و 500 هكذاك حتى ل 11 ولا 12 لو ماكسيموم. تشوفوا بليس ما كاين كاع ما تشريه هنايا. وكيما قلت لكم كاين اون شانس شغل تقدر تلقى والله كاين يقدروا يجيبوها من الجزائر خاطر التليفون بزاف مليح. سورتو اذا كنت شغل فوتوغراف وماكش حايب تشري كاميرا، عندك هذا الشاومي مي 10 الترا راهو شغل سي لو ميور والله. كي الهواوي بي 40. بون نبداو بارابور لا كاميرا. عندك ان 6.7 بوس اوليد ديسبلاي مع 120 هرتز افيك ان بروسيسور تاع سناب دراغون 865. لا رام فيه 8 12 و 16. بون باش نفهمكم بيان كي نروحو بارابور لا رام عندك لو 8 و 16 شغل هما اللي كيباعو بيان فلاشين. تاع 12 راهم شغل فيهم راح ينقصوا الخدمه تاعو. علاش؟ خاطر كيما قلت لكم كي شافوا بلي شغل باعوا اكثر بالويت و16 تما 12 راهم رايحين شغل ينقصوا من الانتاج فوالا. وكيما حطيت كيف بارابور لو ستوكاج تاع لو تيليفون يرفد 128 و 256 وما فيهش سلوت اس دي. سلوت اس دي شغل نقدر شغل ندخل فيه من كارت ميموار. وكيما قلت لكم كاين اوسي اون فيرسيون تاع 512 جيجا دو ستوكاج. وكيف وقال ما باعوش منه بزاف ولا عفسه هكذاك تما راهم رايحين شغل ينقصوا الانتاج تاعو. تما دوك حنا شغل واش يقدر يلحق تاع 8 جيجا درام و 128 لا ميموار ولا 256 وتاع 16 جيجا درام مع 128 جيجا دو ستوكاج ولا 256 تاع ستوكاج فوالا. بارابور لي كاميرا فيها كواد كاميرا سيت اب تما 4 اللور وحده من قدام تما 5 كاميرا فوالا. تما 5 كاميرا. بون هنا لي كاميرا بون فيها 20 ميجا بكسل اللي فيها اللي تقدر تقول ماشي مليحه بزاف مي بصح شوكي شغل عفسه شغل بيرفورمانس تاعها صافا سا باس مع نورمالمون خلي في الفيديو وقيل سي كان شغل 8K 30 FPS اذا ماني غلط. نروحو كاميرا غير شغل هي اللي شغل
غير قول خير منهم كاع، خير تاع الايفون 11 برو ماكس وخير من نوت 20 الترا. علاش خير؟ دوك نفهمكم. بون ديجا عندنا 4 كاميرا. لا كاميرا الاولانيه اللي فيها 48 ميجا بكسل، شغل هي لا مين كاميرا، فيها 120 كاباسيتي زوم. نورمالمون اللي تحتها سي 12 ميجا بكسل فيها اوبتيكال زوم فوا 2. اللي تحتها لا تروازيام فيها 48 ميجا بكسل زوم فوا 5. اي تحتانية كاع سي 20 ميجا بكسل الترا وايد. فوالا الترا وايد هذه اللي قال لك فيها وقت 128 دوغري، شغل تاع الالترا وايد هذيك قال لك اكثر من تاع نوت 20 وقت فيها 120 دوغري هكذاك. بصح قال لك صافا علامه شغل عفسه بزاف شابه. وكيما قلت لكم شغل اذا كنت فوتوغراف وكان ما كان هكا تعيش اذا ما حبيتش تشري كاميرا ولا شغل كانون ولا عفسه غير عندك هذا، غير شوف كيفاش تشريه. pour la vidéo kiff si tu fais le 8K 30 fps. Voilà. Par rapport à la batterie t'as le téléphone. La batterie bon, شوف la batterie اللي كان شغل une surprise par rapport au prix و حتى واحد ما حب يامن حتى وين يحلوا لا بوط وما شافوا le truc. Bon, par rapport au téléphone, t'as le téléphone fait 4500 mAh. هذه من جهه. الاخرى اللي غنشوف واش عجبهم عندك لو شارجور اللي c'est un 120 watts. C'est un 120 watts, اسمع bien 120. فهمت ماشي 20 120 واط. 120 واط هذه ولي عفسه بزاف مليحه. و باش نفكركم تاع نوت 20 الترا وقيل اذا ما انشالش 25 واط. قال لك هذا تاع 120 واط il est capable de charger le téléphone en 23 minutes. كي نقول شارجيه تسمى يطلعوا 100%، يطلع 100% في 23 دقيقه. فوالا. وميم لو وايرلس تاعو فيه 55 واط، ما غير نقول دوبل تاع شارجور نورمال تاع نوت 20 الترا. فاهم بعد. بارابور لونطرينت سي اون اونطرينت ultrasonique جايه مع l'écran. فوالا شو جاي في الوسط كالعاده. بارابور لو سيستيم، لو سيستيم سي ان اندرويد 10 مع السيستيم تاعهم اللي هو واقيلا مي 2.0 سي لو نوفو سيستيم. بارابور لي كولور كاين 3 كولور ديسپونيبل. عندك en blanc, عندك en noir et عندك en transparent. شوفوا بيان transparent شوفي شو تقدر تشوف واش كاين داخل لو تليفون وشغل جام بيان فايس هكذاك مسخر شغل تحس شغل هكذا في التليفون قوه. بون بور لا بوات واش يجيك كاع الداخل. بور لا بوات عندك يجيك لو شارجور لو كابل تيب سي شغل يو اس بي سي شغل لو شارجور و تليفون. عندك اسمه تاع عندك تاع شوفوا فوالا اسمه لو هيدفون جاك ادابتور كيما اللي كانوا يديروا فيه ابل واحد الوقت وكي نحاولوا هيدفون جاك تاعهم. فوالا plus les instructions bien sûr et plus un anti-choc تاع سيليكون خشين بيان. تسمى ça va تسمى طلعوا بيان. Donc on démarre les points positifs et négatifs. Bon, les points positifs c'est le chargeur 120 watts. نسخه تشارجيه même pas نص ساعه راك هايل. وميم الوايرلس تاعو سورتو شو كنشري نتا شو لوريجينال تاعو تاع 55 watts راح يكون شو العكس بزاف قوه. وكيما قلت لكم سي دو فوا سي شو 55 watts سي شو نورمالمون سي دو فوا لا كاباسيتي نورمال شو تاع ان شارجور تاع نوت 20. فوالا. Par rapport au prix, un bac anglais, le prix اسمعوا بيان قلت لكم بلي شغل جاي تحت ان بوحل يديباسي $1000 تسمى شغل رخيص. اسمع بيان رخيص على لو اس 20. ما قلناش اس 20 الترا ولا نوت 20 ولا نوت عفسه، مي بصح قلنا رخيص على لو اس 20. الوغ لا تسمى كيما لو نوت 20 الترا لو كنشوفوه يدير واحد $1500 حسب واش راني شافيه. وهنا كيما قلنا هنا يدير 23 مليون. تيماجين شري ان تليفون دوبل اعلى هذا اللي عنده كاميرا اللي بزاف قوات ما كانلاش شغل انت مهبول سميك هكذا كنسميك مهبول صح. تقول سامسونج وكذا شغل اللي يقعد خير من هذا الشاومي هذا. مي بصح اذا كيما قلت شغل اذا كنت محب للتصاور الكونسيك غير روح مع لو شاومي مي نوت 10 الترا خاطرش عفسه بزاف مليحه شباب بزاف. انا troisième point positif c'est le système. Avec le système il est classique, il est bien organisé, c'est beau aussi, il est magnifique. Donc on fait بزاف الاخر غير اذا حبيتوا تفهموا bien على هذا البوان. انا لا غالب جي با لو تليفون هنا بين يديا وخاطر ولا نوريكم كل الديتاي. راح نكتبوا شو performance système MI voilà MI espace UI MI 2.0 وتشوفوا لا فيش لنا.
Quatrième point positif اللي هو شغل l'ultra wide. L'ultra wide تاع لا كاميرا اللي قال لك فيه شغل ب 128 دوغري يقال لك فيه بلوس دو ديتاي على لو مي 9 تاع العام اللي فات تسمى شغل خير وقال لك خير على لو نوت 20 ultra. Voilà, et le cinquième point positif aussi, ça le fait de faire plein de trucs. Et le cinquième point positif, c'est la caméra. C'est main caméra, les fait à 120, les fait à 120 zoom optique, les collecteurs, le S20 Ultra ou le S20 Ultra ou oui, un des ça à 50 caméras ou qui il a tout chose vos performances du Xiaomi Mi 10 Ultra ou تشوفوا شوفوا مانيش لي مو كيفاش نوصف شوفوا شغل القوه تاع لا كاميرا هذه. Alors, هذوك لي بوين نيجاتيف. لي بوين نيجاتيف سي كوا؟ عندك لي كاميرا نو لي كاميرا شغل الشكل ماشي الشكل شغل تاع لا فورم تاع لي كاميرا قال لك شغل ما كاينش كيفاش ما يتوسخوش كي تكون شغل عرفت سورتو شغل كي تكون تلعب قال لك اون جيمنج زعما كي تدور في التليفون ما كاينش كيفاش شغل ما تقيسهمش وميم دي فوا شغل كي تجي شغل تحب تصور شغل تنسى كاع باش تمسحهم تسمى لازم تمسحهم ماتو. قال لك برك اذا شريت انتي شوك خشين بيان شغل وين تقدر تيفيتي باش ما تمسحوش ماشي عفسه شغل كيجن بزاف مي بصح نورمال تعرف تاعنا لي زومان سامتايم تسمى شغل لازم باش يكون كلش بيرفكت. فوالا قال لك لوتو فوكس قال لك لوتو فوكس بون قال لك شغل كي تكون شغل مع لي دينيتو شغل مع الفيزاج شغل سافا بصح قال لك بور ديتيكتي لي بيتي اوبجي هادو قال لك لي سا برون شويه لو طون. فوالا مي بصح قال لك لو كان بيان لو كان لوتو فوكس كان بيان كان قادر يولي لو ميور تيليفون فهمت ماشي شغل لو ميور تيليفون في الكاميرا لو ميور تيليفون من 2020. والله راك شغل هاد لوتو فوكس هذا شغل اللي نقصلو بزاف لي بوين تاع لا بيرفورمانس تما شغل هبطوا شويه من المارك. فوالا مي بصح نورمالمون يقعد دوكا شغل لو ميور شغل لو ميور تيليفون بصح في لي كاميرا فهمتو بيان في لي كاميرا. Un troisième point négatif اللي يقدر نورمالمون شغل دوكا من 2021 يقدر يتحل سي لا ديسپونيبيليتي غير في لاشين. فوالا بور لانسون راهو ديسپونيبل كون شين وكيما قلت لكم في سمانه اللي بداو يبيعوا فيه شغل في الموند على ديبي كوفيد وبلوك عليهم بلان دو تروك. مي بصح نورمالمون هذا هاوليك لا مكان كيما قلت لكم شغل اذا فوزيت فوتوغراف ولا شغل تحب تصور بيان نكونسييك غير راح مع لو شاومي 200 الترا خاطر ماك خاسر والو فيه. بون بور هذا بور لا سيري تاع الميتين هاد الميديس هادو عندك كاين بزاف يعني يا ربي واحد 6 ولا 7 كي والو عباك والله حتى وين كتبتهم في الفيسبوك شوفوا باش نبداو فوالا هايدي en fait هاد لا سيري هادي عندك لو شاومي 200 le Mi 10 عندك le Mi 10 Pro ولا le Mi 10 Pro عندك le Mi 10 سمحوا لي le Mi 10 Ultra اللي هضرت لكم عليه وكاين le Mi 10 Lite. فوالا بالك نسيت في فيديو بالك الجايه ولا لكم نشوف نعطيكم شغل لي بري وشغل واش يشبهوا اي اوسي شغل لا ديفيرونس اون فيديو خفيفه تاع 5 دقائق ولا دوك نسيت. ومن بعد كاين شغل اون دوزيام سيري لا راح نطلبوها لو 15 اكتوبر اللي هي لو مي 10 تي لو مي 10 تي لايت يعني ومن بعد كاين ان دوزيام لو مي 10 تي برو ومن بعد كاين لو مي 10 تي اوسي تما ثلاثه اخرين تما ايماجين ديجا 4 هذا ال 200 الترا البرو سامبل واللايت وكاين اخرين سي لو 200 تي لايت البرو والسامبل اوسي تسمى شغل بزاف وانا باك شغل ندير شغل لي ميور تيليفون ولا شغل لي ميور تيليفون تاع لا سيري هذه. بون نورمالمون سي بون هذا هو لو بري تاعو لي تروك بوزيتيف نيجاتيف. اذا عندكم كاش كيسيون سقسيو في لي كومونتير و جو ريبون pourquoi pas نسيي. pour la prochaine vidéo دوكا نشوف دوكا اسكو نهضروا على على الهواوي P40 Pro ولا لو بوكو F2 Pro اذا مانيش غلط اللي يعيطوا له فلاج شيب كيلر ولا شغل ولا ميد ولا اللي يعيطوا له ميد رينج فون اللي قال لك عنده عفايس محوسي. ايمال ابونيو un petit j'aime un partage ça va me faire plaisir ان شاء الله et see you next time. السلام عليكم.